السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كيفكم يا أحلى متابعين؟ إن شاء الله تكونوا بخير. وصفتنا اليوم هي وصفة الكب كيك. رح نعملها بدون قالب كب كيك بكاسات كرتون وبنتيجة خرافية بدون تعقيدات وسهلة واقتصادية، وبتنفع كتير لياخدوها الأولاد معهم على المدرسة. عن جد بتجنن بتطلع. مثل ما شايفين ما شاء الله المنظر كتير حلو والطريقة كتير كتير سهلة إن شاء الله بتعجبكم. يلا خليكم معي لنبلش بأحلى وأسهل وصفة كب كيك. هلأ بدنا نبلش بالوصفة. عندي كاسة حليب ما يعادل 200 ملي من الحليب بحرارة الغرفة. بضيف عليه نص ليمونة، ضروري هالمرحلة عشان يتختر عنا الحليب وهيك بيعطينا نفاشة منيحة للكب كيك. وإذا مو متوفر الليمون فيكن تضيفوا نص معلقة خل، بيمشي الحال. هلأ بعد 10 دقايق تركت الحليب عندي، بدي أضيفه وبلش أشتغل فيه. هلأ بضيف كاسة الحليب وبضيف السوائل اللي عندي نص كاسة من الزيت النباتي، وعندي بيضتين بحرارة الغرفة، ضروري كله يكون بحرارة الغرفة، ما بدنا شي بارد. وبنضيف عليها ظرف من الفانيليا مع معلقة كبيرة من اللبن الزبادي. هلأ بخلط المواد السائلة مع بعض وبضيف عليهم كوب من السكر. هلأ بعد ما خلطتهم بضيف عليهم معلقة من النسكافيه، كتير بيعطيها طعمة طيبة عن جد، بس اختياري، إذا ما بتحبوا فيكم ما تحطوا. هلأ بدي أضيف المواد الجافة. بضيف كاستين من الطحين مع معلقتين ونص من الكاكاو، وبنضيف عليهم ظرف من البيكنج باودر. لازم ننخلون. وقت تنخلون بيساعدكم بالتحريك وبتساعدكم انه تطلع معكم الكيكة اللي عم نساويها بقوام احلى. مهمة كتير تنخلوا الخليط اللي عندكم. هلأ بضيف الكوب الثاني وبنخله كمان. شايفين شلون هدول بالسفل بضلوا مكبتلين. لازم ننخله كتير منيح مشان ما يضل عنا هيك شي. هلأ بدي اخلط الخليط اللي عندي. شايفين شلون يعني ما بدي ادوات كهربائية ولا بدها مكونات كتير. عن جد كتير كتير النتيجة بتطلع خرافية ورائعة، وعن جد الأولاد كتير كتير بيحبوها. هلا رح نعملها مثل ما قلت لكم بكاسات كرتون بشغلات بسيطة، يعني بنقدر نعمل شغلات كتير كتير طيبة وحلوة وتنفعنا. هلا بصف كاسات الكرتون وبعبيهم نصهم بدون ما ادهنهم، ما بدون اي شي، بس كاسة كرتون بعبيها لنصها وبس، ما بدنا شي تاني. طبعا الفرن بيكون عنا عم نحميه على حرارة 180 قبل ب10 دقايق ما نحط الكب كيك بقلبه. هلا بعبيهم كلياتهم وبضيف فوقهم اذا بتفضلوا شوكولا او انا ضفت شوكولا وبندق. انتو شو بتحبوا فيكم ضيفوا، حتى فيكم تخلوها سادة. ما كترت شوكولا لانه الاولاد بدهم ياخدوهن على المدرسة. اذا بتحبوا فيكم تخلطوا الشوكولا بقلبهم، بس مثل ما قلت لكم الاولاد بدهم ياخدوهن على المدرسة مشان هيك ما كترت شوكولا. يلا هلا بحطهم بالفرن وبرجع لكم فرجيكم النتيجة. ما شاء الله، شايفين النتيجة؟ عن جد بتجنن ولا غلطة. ببيض الوش عن جد، ويلي ما عنده قالب لا يتحجج ويقول ما رح ساوي كب كيك. هي سويت لكم اياها باسهل طريقة، وان شاء الله يا رب تعجبكم. مثل ما شايفين رح افتح لكم قلبه وفرجيكم. طلعت كتير كتير طيبة وهشة. وقلت لكم فيكم تحطوا شوكولا بقلبها، بس انا ما فضلت احط شوكولا مشان الاولاد لانه بدهم ياخدوها معهم على المدارس. اذا بتحبوه بعملكن كب كيك مالح ان شاء الله بالفيديو الجاي. كتبولي بالتعليقات اذا حابين سويلكم كب كيك مالح. شوفوا ما شاء الله بتطلع بكل سهولة، ما عذبتني ابدا الحمد لله. هو الولاد كانوا عم يستنوا بدهم ياخدوا اللانش بوكس ويروحوا على المدرسة، بس قبل ما يروحوا وعدتهم اني ساوي لهم كب كيك. مشان هيك هو سخن عم
افتح الكب كيك وطلع لكم اياها، كانت كتير سخنة. اذا بتستنوا عليها لتبرد وبتطلع معكم احسن. شوفوا هي بعد ما قطعتها قسمت لكم اياها بالنص، شوفوا قلوا عن جد بياخد العقل. فيكم تضيفوا لها شوكولا اكسترا وفيكم تخلوها مثل ما عملتها. ان شاء الله يكون عجبكم الفيديو. اذا عجبكم الفيديو واستفدتوا منه لا تنسوا تحطوا لي لايك وكتبوا لي تعليق حلو مثلكم، ولا تنسوا تشتركوا بالقناة وتفعلوا زر الاشعارات ليصلكم كل شي جديد. يلا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، بشوفكم بالفيديو الجاي.